السلام عليكم الاخوان، لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اكسترا ماطلا دارت لكم هذا العرض زوين، شفتوا هاد ال couvre-lit ات كاملين cadeau مع الماطله. انا غادي نوريكم معاياش هاد الكادوات ونزيدكم couvre-lit ديال ايطاليا ماشي ديال الشينوا، لان ال clients ديالنا غاليين عندنا. شفتوا هاد الماطلات هادو ديال اكسترا بالي اكسترا، معروفين عندنا بال haute gamme. ال haute gamme جوده ممتازة، عندنا فيها كيف شفتوا دوك ال couvre-lit ات cadeau. ونزيدكم حاجة اخرى اللي هي زوينة بزاف، بان هاد الماطله عليها ناقص 10% plus ال cadeau. غادي نوريكم هاد الماطله مفتوحة كيفاش كتكون. ها هي الماطله ديالنا مفتوحة كيف ما كتشوفوا، ما شاء الله ال design واعر، خياطة مضوبله، توب grammage طالع، داكشي ما ندويوش عليه. قربوا الصورة باش تشوفوا الماطله اكثر. هانتوما كيف ما كتشوفوا شي حاجة متينة رفيعة، زائد هانتوما كيف ما كتشوفوا ماطله orthopédique ضد الحساسية ضد البكتيريا، made in Italy original، يعني orthopédique و كتصلاح الناس اللي عندهم ال sciatique، اللي عندهم الم ديال الظهر يرتاحوا فيها مزيان. زائد اللي بغى ياخذ هاد الماطله راه كنديروا التوصيل مجاني لجميع المدن المغربية. وهذه هي النمرة ديالنا 06 66 81 86 72. ما عليكم الا تواصلوا معنا، تعطيونا السمية الكنية العنوان يكون مضبوط باش توصلكم السلعة حتى العنوان ديال الدار. وثالث حاجة هي الاداء عند الاستلام، ما تسبقوا لنا لا عربون لا حتى حاجة، كتوصلكم السلعة حتى العنوان ديال داركم. وهذا ما كاين، وهذا الشيء اللي كتسالونا هو هذا. والثقة والمصداقيه، زائد ال garantie 10 سنوات، يعني ال garantie كيجيكم مع الماطله 10 سنوات. ومرحبا بكم دائما في اكسترا ماطله. ما تنساوش les likes او les j'aime على الفيديو باش يشوفوه الناس بزاف ويستافدوا من هذا العرض.